الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم بكل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. سخر هذا الكون، سخر السماوات والأرض والجبال والبحار الشمس والقمر والليل والنهار ونعم كثيرة، إن الله تبارك وتعالى عددها في كثير من آياته. كل هذه لأجل هذا الإنسان الضعيف. وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وهو الله الواحد القهار سبحانه وتعالى عما يشركون.